السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسلوب الاقتراح بالإنجليزي والرد عليه. يعني إيه أسلوب الاقتراح؟ يعني أنت عايز تقترح قاعد مع مجموعة من صحابك، عايز تقترح والله اقتراح إنك تروحوا السينما، اقتراح مثلا إنك تتفرجوا على التلفزيون إلى غير ذلك. أنت لو بتتعلم اللغة الإنجليزية عشان تمارسها فهذا مهم لك، ولو أنت طالب ده جزء مهم جدا لجميع المراحل التعليمية، فأنت محتاج أسلوب الاقتراح. تعال في 5 دقايق ألم لك الليلة. بص، أسلوب الاقتراح له 5 أشكال، له 5 اشكال انت ممكن تستخدم اسلوب الاقتراح. بص يا باشا، اول حاجه ممكن تقول له هاو اباوت. هاو اباوت، حط الحاجه اللي انت بتقترح عنها. خلاص، هاو اباوت ماذا عن، ايه رايك فيه. تاني نوع ليتس، هقول لك ايه الفرق بينهم. هيا بنا، اي حاجه انت عايزها، اي حاجه. تالت حاجه ممكن تقول له مثلا would you like to، اي حاجه برضو انت عايز. خد بالك انا هشرحهم لك واحده واحده. رابع حاجه why don't we، اي حاجه انت عايز. يبقى خدنا هاو اباوت، ليتس، would you like to، why don't we. الاخيره معايا shall we، اي حاجه اللي انت عايز. ده اسلوب الاقتراح وهعلمك ازاي ترد عليهم بكل سهوله. هاو اباوت معناها ما رايك، ما رايك، وحط هنا اللي انت عايزه، بس بشرط هنا لو جه فعل هتحط الفعل اي ان جي. يعني من مثلا، خلينا في الاول، ليتس بيجي وراها فعل في المصدر، وده كله المصدر المصدر المصدر. طب تعالى نشرحهم الاول. هاو اباوت ما رايك، يعني مثلا عايز اقول له ما رايك في اللعب، يبقى هاو اباوت بلاينج. طيب ليتس معناها هيا بنا، هيا بنا. عايز اقول له هيا بنا نلعب، ليتس بلاي، بجيب المصدر، يبقى الوحيده اللي بتحط اي ان جي هاو اباوت. هنا اقول له ليتس بلاي، هيا بنا نلعب. would you like to، هل تحب، هل تحب ان. would you like to المصدر to play. هنا واي لماذا، لماذا لا نحن نلعب. why don't we play، هو احنا ليه ما بنلعبش. why don't we play. shall we، هل ممكن، هل ممكن. we play نلعب. يبقى ده كله اسلوب اقتراح. تعالوا نحطها على فعل مثلا ثابت وليكن play. عايز اقول له اقترح اللعب بجميع الاساليب دي، اقول له هاو اباوت هنا playing، حط له اي ان جي، يبقى ما رايك في اللعب. طيب عايز اقول له ما يلا نلعب ليتس، بس هنا مش بلاينج، بلاي لانه كله بيجيب المصدر. would you like to، هل أنت تحب أن play تلعب. why don't we play، لماذا لا نحن نلعب، وإحنا ليه ما بنلعبش. أنت بتقترح. shall we، هل من الممكن shall we play أن نلعب. طبعا ده أسلوب الاقتراح. بالمثل غير كلمة play eating، how about eating، إيه رأيك في الأكل. let's eat، هيا بنا نأكل. would you like to eat، هل تحب أن تأكل. why don't we eat، وإحنا ليه ما بناكلش. shall we، هل من الممكن أن نأكل. المشكلة بقى هنا في الرد عليهم. الرد ده بتاعك يا باشا. الرد انت ممكن توافق وممكن ترفض، صح. على فكره جزئيه مهمه جدا لكل من يريد ان يتعلم اللغه العربيه. لو انت هتوافق ممكن تقول له مثلا اي اجري، بس خلصت، انا موافق، انا موافق، انا موافق. في مشكله. بترفض تقول له اي ديس اجري، انا لا اوافق، انا لا اوافق. يبقى انا لا اوافق. وممكن تقول له هنا في الموافقه لما هو يقترح عليك تقول له it is a good idea، ده فكره رائعه، انها فكره رائعه. وممكن تقول له في الرفض it is a bad idea. بس خلاص، اسلوب الاقتراح بكل سهوله وخلصت الدنيا، حتى بتدرس في اكبر الكورسات والمستويات. والسلام عليكم ورحمه الله.